تفضل. اي ضاوي، سامحني وخرت عليك. كلمتني منيرة تحب تقدم لنا ولد عمها، صحيح كبير شوية في العمر، هو الأخرى يحلها في وجوهنا ويعاوننا شوي. هاني هنا. كاو خرجت قلت نجرب حظي في تونس. اسمعني، اش قالك لو كان نخرجوا الليلة؟ يا بنتي باش تهبلها الناس الكل ليلة. مش نحكي معاك كلمة. بس تفضل عندي شنو؟ بابا لاباس؟ ايه سيدي بزز عليك ولا ها؟ ها؟ السيد هذا مات. الدنيا مقلوبة في الفيسبوك على حكاية كريم. أنا لايزي عندي زوز بوليسية يخدموا في ال noir يدوروا في الزيرو في بواطة، ولايزي مورتين في جريمة قتل. ما تتأكد اللي هو تحرش بيك؟ صح. البلاد ما ترحم حد. شنو اللي عندك خلطة؟ علاش تكي؟ طب نفهم علاش تشوهي في عايشك سامحني. علاش؟ في شرطك وانتماء.